السلام عليكم. اليوم غنشوفوا ان نوفو شابيتر. دونك غنشوفوا كيفاش غنكتبوا في دي فيشي تكست في جافا. شفنا السيرياليزاسيون بينير، كنكتبوا في دي فيشي بينير. دونك انا غنشوفوا الخدمه في دي فيشي تكست كيفاش كدار. غناخدو دي زيكزامبل من الانترنت غناناليزيوهم. دونك غنشوفوا واحد ليكزامبل عندي هنايا درت ليه ان كوبي كولي. دونك هنايا لي بيبليوتيك. دونك هنا خصنا دونك نحيدو هادي. دونك تراي فايل. دونك انا خصني ندخلها لي بيبليوتيك تو سامبلومون. غنشرح كل حاجه. دونك هنايا deux classes مهمين عندي. لا كلاس فايل اللي كي ريبريزونت اون كلاس كي ريبريزونت لي فيشي، و لا كلاس فايل رايتر هي لا كلاس اللي غنكتب بها في الفيشي. سي اون كلاس كنكتب بها، تنكتب دي دوني في دي فيشي تكستي. دونك كيما كتشوفوا هنا شنو غيطرا غندير سي. دونك انا ما غنسبيسيفيش لو شومان، غنعطيها السميه ديال الفيشي بوان تكستي. دونك هنا شنو غادي تلاحظوا فاش غادي نيكزيكوتيو البروجي، على انه هاد لو فيشي اللي انا كتبت هنايا ريزولتا بوان تكستي غنلقاه مكريي فين في الدوسي فين كاين لو بروجي. بحال باغ اكزومبل هنا فين كاين لو بروجي ديالي، كاين في البروجي ديالي كاين في نيتبينز بروجيكت. دونك فاش غندخل دوكيومون نيتبينز بروجيكت غنلقى الفيشي ديالي تكستي تكريا. دونك انا كنكري لو فيشي اف. دونك انا كنديكلاري لو فيشي اللي انا باغي نكتب فيه. هنا كنكري لو فيشي، هنا كنكري لو فيشي. هنا غندير ان اس او بي باش نافيشي لو تيب ديرو. دونك واحد الحاجه مهمه، لي فيشي ضروري نخدم بهم بلي زيكسيبسيون. دونك المصحح نهار الامتحان لا شافك درتي لي زيكسيبسيون في لي فيشي تيكون ان بونوس. دونك او بوين جيت ميساج باش يعطيني الميساج ديرو. دونك هنايا كرييت لو فيشي. دونك في هاد السطر كرييت لو فيشي. هنايا الفايل رايتر سي اون كلاس سبيسيال كنكتب بها لي زانفورماسيون في دي فيشي تكستي. كيما لاحظتو هنايا كتب نجمه، رجع للسطر وعاود تاني فيرما لو فلو. دونك هنايا كتب بزاف نجومه. دونك يمكن لي نديرها هنايا. دونك نديرها هنايا سي لا ميم شوز، نديرها هنايا احسن ورجع للسطر. داكوغ. دونك اف سي بوان كلوز. دونك هنايا صافي سالينا. هنايا شتو هاد لاكلاس شنو كدير، كنكتب بها دي دوني. دونك فايل رايتر كنكتب لي دوني. غنشوفو فايل ريدر كيفاش كنقرا لي دوني. نشوفو مثلا ليكزيكسيون شنو غيعطيني. انا بيرد 6 صفر هو ما بان ليا والو. دونك انا كنشوفو سورس باكيج ما بان ليا والو. هنايا تيست باكيج ما بان ليا والو. دونك هنايا فين خاصني نمشي باش نلقى لي، غنمشي لدوكيومون. دونك غنمشي مي دوكيومون، غنمشي نيتبينز بروجيكت، السميه ديال لي برو ديال البروجي فيشي تكست. كيما كتلاحظوا معايا هنايا لقيت واحد الفيشي ريزولتا. باش خدمت ريزولتا بوان تكستي كنحلو كنلقى فيه نجومه كيما نتوما كتشوفوا. دونك كيما لاحظتوا معايا هنايا لا كلاس فايل رايتر كتكتب واحد فيشي تكستي وفيشي كيتكريا اوتوماتيكمون. داكوغ. دونك هنايا هادي سي بور لو تيست ديال ليكريتور. داكوغ. دونك كونسيرنون لو تيست ديال لا ليكتور. دونك هذا سي بور ليكريتور. دونك هذا غنديرو اون كومونتير دبروا راسكم نتوما تعرفوا تعاودوا تفهموني. غنخدم دابا على شنو، غنخدم على لا كلاس فايل ريدر. دونك هنايا الا جينا نشوفوا هاد لو سيت هنا عطيني دي زانفورماسيون مزيانين. الرايتر كاين بزاف ديال لي كلاس كيسمحوا لي باش نكتب. نشوفوا لا كلاس نقلبوا عليها هنا جافا لا كلاس فايل ريدر. دونك فايل ريدر غيسمح لي باش نقرا لي زانفورماسيون. دونك هنايا فايل ريدر. دونك نشوفوا هاد البي دي اف كيعطيني ان اكزومبل دانفورماسيون. فايل ريدر فايل رايتر. دونك فايل ريدر كيما كتشوفوا وايل. دونك هنا لو سي اوت بوان رايت سي. دونك كيما كتلاحظوا هنايا كنقرا لي زانفورماسيون. دونك ان بوان ريد فايل ريدر هو باش كنقرا لي زانفورماسيون. دونك هاد ليكزومبل اللي عندي هنا ديال دو فيشي
ان فيشي سميتو فاراغو وان فيشي سميتو اوتاغان. دونك فاراغو كنقرا منه وكنكتب. دونك فاراغو وي اوتاغان كنقرا منه وكنكتب فاراغو. فاراغو هو اللي كنكتب فيه. داكشي علاش فاراغو. دونك الفايل رايتر هو الاوت عنده علاقه مع الاوتبوت اللي هو دونك انا كنكتب في اوتاغان ديزولي كنقرا فوغاغو وكنكتب في اوتاغان. دونك كيما لاحظتوا هنا كنقرا كاركتير بار كاركتير وكنكتب وايل سي ايكال ان بوين ريد كنقرا كاركتير تخالف ناقص واحد سيتادير لو فيشي مازال ما سالا. دونك ديال لا كونديسيون على ان الفيشي مازال ما سالا باقي فيه دي كاركتير يمكن ليا نقراهم. دونك انا فاش غنخدم هادي. دونك انا غنخدم هادي باش نقرا لو فيشي ديالي اللي كتبت من قبيله اللي سميتو. دونك غنحتاج واحد لا كلاس سميتها فاير ريدر وهنا غنحتاج هاد لا بوكل وايل. دونك انا غنديكلاري غنحتاج هاد لو ستيل. دونك ما غنعاودش كلشي غنحتاج هنا غنديكلاري واحد لونشي سي. دونك وايل سي ايكال دونك هنايا هنا غنخدم سكون ابل. دونك لو ميم فيشي خدمه عليه هنا ما غنديرش لا كرياسيون ديال الفيشي. pourquoi ما نديرش لا كرياسيون د فيشي parce que le fichier il est déjà créé. حنا دابا في لو مود écriture. دونك لو فيشي il est déjà créé. لاش غنعاود نكرييه. دونك سميتو ريزيتا بوين تيكستي. داكور. دونك انا غنخدم سكون ابل فاير ريدر. ما غنخدمش بالفايل. دونك ما غاديش نخدمو هنايا بالفايل. دونك فاير ريدر ما غنخدموش بالفاير رايتر. فاير ريدر ديال اف. دونك انا خصني ندخل لا بيبليوتيك. دونك غنقرا لي زانفورماسيون اللي كتبت من قبيله. دونك غنبدا ريبورت اكسبسيون. هنا كيقول لك ليكسبسيون ضروريه. انا يمكن لي نزيد ليكسبسيون نديرها تراوز اكسبسيون باش تحيد ليرو. داكوغ تراوز اكسبسيون تراوز اكسبسيون. كما كتلاحظوا هنا ليرور بدات كتمشي. دونك انا سميتو اف اف دبليو. دونك فاير ريدر اف اف دبليو. دونك هنا شنو غندير اف اف دبليو بوين ريد تخالف ناقص يعني الفيشي مازال ما سالا. دونك اش غندير هنايا انا غنافيشي داكشي اللي قريت من الفيشي غنافيشيه في لا كونسول بوين برينتلان. دونك غنافيشيه في لا كونسول برينتلان سي. دونك سي هو اللي قريت. دونك طونكو الفيشي هنا المعنى ديالها طونكو الفيشي مازال ما تقادا يعني اف الفايل ريدر بوين ريد يخالف ناقص واحد كنافيشي لي زانفورماسيون. دونك انا غنتيستي بالاكزيكسيون خصو يخرج ليا نورمالمون نجمه. نورمالمون خصو يخرج ليا نجمه. كما كتلاحظوا معايا هنايا مازال ما خرج ليا والو انا ما تيبان ليا. دونك 43. دونك هادشي اللي عجب خرج ليا. دونك هنايا خرجوا ليا لي زانفورماسيون. دونك هنا غنحاول نحولها كاركتير وهنايا كاركتير. دونك هنايا غنحاول نزيكوتي. دونك كيما كتلاحظوا دونك هنايا ما غنديرش الانتي سلاش ان. دونك انا حولتها لكاركتير مي ما غنديرش الانتي سلاش ان هنا حيت انا باغي نافيشي الفيشي. اوكي. دونك كيما كتلاحظوا قريت الفيشي كامل و افيشيتو. دونك سيستم قرا كاركتير بار كاركتير وكان افيشي. هذا هو الكونتوني ديال الفيشي اللي درنا من قبيله اللي هو الفيشي. دونك هو الفيشي ريزولتا بوين تيكستي. دونك هادو هما لي ميثود باش دونك هادو سو سون نوتر ستيل باش نخدمو على لي فيشي تيكستي. دونك فاش كتكونوا خدامين على دي فيشي كاين فيه دي فاريابل ولا دي كلاس كيقول لك ستوكي ليا لي زاتريبيو ديال واحد الكلاس في واحد فيشي تيكستي كتخدموا بهاد البافر رايتر. علاش هاد البافر رايتر؟ حيت هاد البافر رايتر كيسهل الخدمه سطر بسطر. دونك غالبا فاش كيقول لك كتب ليا اون كلاس في واحد الفيشي كتكتب كل اوبجي مثلا برودوي بي 1 كتكتبو في سطر برودوي بي 2 في سطر. لي زانفورماسيون ديالو كديرهم سيباري بار دي تابولاسيون. تابولاسيون هي بوين فيرغول اونتي سلاش تي اسباس. داكوغ. دونك هنا غنحاولوا نخدموا مثلا على اون كلاس برودوي ولا اون كلاس ستاجير فيها لو نون لو برينون و باغ اكزومبل نخدموا على لو نون و لو برينون و لاج. دونك انا تو سامبلومون تنديكلاري واحد البافر رايتر. هاد البافر رايتر كيما شفتو هنا في الكونستركتور كيخدم بالفايل رايتر. ندير نيو فايل رايتر ندير سميت الفيشي.
فايل هادشي هو باش كتبنا من قبيله. من بعد كاش كندير مثلا انا هنايا غادي ندخل لي زانفورماسيون ديال 3 ديال لي ستاجير. دونك اش غندير تو سامبلومون غندير فيشي بوان قلب على رايت دونك رايت بوان رايت دونك بوان رايت هنايا. دونك انا فيشي بوان رايت غنخدم ان سترينغ تو سامبلومون. دونك فيشي بوان رايت غندير ندير دي فاريابل. دونك غنديكلاري دي فاريابل string non 1 Saïd c'est un prénom 1 ça oui Samia par exemple. Ça c'est la âge par exemple تساوي 77 نديرو 55 désolé int âge 1 يساوي 45 âge 2 يساوي 54 âge 3 يساوي 160. دونك هنايا ديكلارينا برينون 1 برينون 2 شخص نزيد نون 2 يساوي هلالي فاصلة نون 3 يساوي سادي فاصلة فاصلة prénom 2 يساوي مراد فاصلة prénom 3 يساوي سعاد. لي زانفورماسيون اللي عندي هنا دونك هادو ديكلاريتهم باش نستوكيهم ف دونك في بوان رايت. دونك انا غندير يمكن لي ندير بوكل ماشي مشكله باش كاينه 3 غندير نو 1 زائد غندير واحد سيباراتور عباره عن بوان فيرغول. دونك في الامتحان قد يقول لك عطاني لي زانفورماسيون بحال هكا بلوس برينون 1 بلوس دونك غندير واحد بوان فيرغول. دونك هاد لا كلاس بافرد رايتر وبافرد ريدر غنخدمو عليهم تا هما بلوس الاج. نقدر نزيد حتى واحد الاونتي سلاش ان هنا باش نرجع للسطر الاونتي سلاش ان. دونك الاج هنا غندير اج 1 غندير لها كوبي كولي 3 المرات باش في الفيشي نلقى فيه 3 زانفورماسيون. دونك هنايا لي زانفورماسيون يقد يجوا عندكم دي ليست. انا هنا عطيت لي زانفورماسيون من عندي دونك ضروري تزيدهم دماغكم شويه. دونك اش غنشوفو هنايا دابا انا غنبدلو الان 2 3 باش اجوتي لي زانفورماسيون ديال لي دو ستاجير اخرين. انا لو برينسيپ هو المهم. دونك حنا اوني سوبوزي نشرحو لكم لو تكنيك كوتي ماشي ضروري الواحد يضرب فيه اف. دونك هنايا كتبت لي زانفورماسيون كاملين. دونك غندير من بعد فيشي بوين كلوز وسالينا جو بونس سا لينا فيشي بوين كلوز. دونك كيما كتشوفو هنايا خصنا اكزيكوتيو ونمشي نشوف الفيشي ريزولتا بوين تي اكس تي شنو طرا فيه. دونك بيرد 64 كيما قلنا الفيشي بورد بوين فين كاين في البلاصه فين كاين لو بروجي. دونك نشوفو مي دوكيومون نيت بينز بروجيكت نشوفو لو فيشي ريزولتا لو بروجي فيشي تي اكس تي. فيشي ريزولتا كيما كتشوفو هنايا مرجع لياش للسطر. هنايا كيما كتشوفو الى مراد انا علاش مرجعش للسطر. دونك انا خاصني نشوف علاش مرجعش للسطر. دونك فيشي دونك نشوفو انا واش عندي شي حاجه سبيسيال فيشي بوان تخلينا نرجع للسطر نيو لاين. اوكي هنا عندي اون ميثود سبيسيال كترجعني للسطر هي لا ميثود نيو اونلاين اونتي سلاش ان سا مارش با. داكوغ نعاودو نيكزيكوتيو باش نتاكدو انه رجع للسطر. دونك اكزيكوتيو باش نعرفو واش رجع للسطر. دونك هنايا عاودنا اكزيكوتينا مره اخرى. دونك هنا غنمشيو نشوفو لو فيشي ديالنا كيما هذا دوكيومون نيت بينز بروجيكت لي فيشي بروجي ونشوفو لي فيشي ريزولتا. دونك كيما كتشوفو كل انغيسترمون تحط لينا سطر.
دونك هنا دابا كيفاش غنقراو هاد لي زانفورماسيون. دابا كتبنا في الفيشي كيفاش غنقراو تو سامبلومون. باش نقراو كنبدلو هاد الكود بحال هكا، ندير ان فيشي غيدر. دونك هنايا غنحاول نخلي بروجي غنعطيه ليكم، نحاول نخليه ليكم. هنا غندير ان بتي كومونتير. دونك انا غندير ان بتي كومونتير على هذا، ندير نجمع هنايا سلاش باش يبقى عندكم بروجي. دونك هنايا غنكملو دابا نشوفو هنايا، نشوفو كيفاش غنقرا لي زانفورماسيون لي كتبت. دونك تو سامبلومون بلاص ما نخدم بان بافر ريدر رايتر غنخدم بان بافر ريدر، نسميه ريدر نيو بافر ريدر بافر ريدر. دونك انا عاوتاني غندير فاير ريدر. دونك انا كنقرا لي زانفورماسيون. دونك غنامبورتي لا بيبليوتيك هنايا غنقرا. دونك هنايا باش نقرا لي زانفورماسيون هنا محتاجش لهادو، هادو منحتاجلهمش حيت انا غنقرا لي زانفورماسيون. دونك كنرجع هنايا كنشوف واحد الكود. دونك ها هي لا بوكل اللي كنديرها. دونك باش نقرا لي زانفورماسيون يمكن ليا نقرا هنا بالبافر ريدر سطر بسطر، ماشي بحال الفاير ريدر كنقرا كاركتير بار كاركتير. دونك البافر ريدر يمكن ليا نقرا سطر بسطر فاسيلمون. دونك فيهم بجوج تقرا سطر بسطر، مي هنا سي بلو فاسيل فاش كنخدم على دي زونغوجيسترومون سي بلو فاسيل نخدم بهذا. دونك هنايا وايل لين. دونك هنا ديكلاريت واحد لا لين الفوق. دونك شنو هي لا لين اللي الفوق اللي ديكلاريت؟ هي لا لين فين غنستوكي لا لين ديال الفيشي. دونك هنايا وايل لين غوسوا فيشي بوان ريد لاين ديفيرون دو نال. شنو هي الايرور اللي عطاني؟ نوت ستيتمنت. دونك هنايا واحد باش نحيدوها بعدا. دونك سيستم بوان. دونك داكشي لي زانفورماسيون اللي غنقراهم من الفيشي افيشيهم. داكوغ. دونك انا غنافيشي وانا غنفيرمي لو فلي في الاخر. دونك كما كتشوفوا انا خدام بالبافر ريدر وايل لين غوسوا لين سي اون سترينغ خدام بها الفوق، غنستوكي فيها السطوره ديال الفيشي. دونك هنا بغيت انا نجبد لي زانفورماسيون واحد بواحد. دونك كيما لاحظتوا انايا درت في ليكريتور كتبت بيناتهم بوان فيرغول. دونك ملي انا كتبت بليكريتور بيناتهم بوان فيرغول يمكن لي نخدم لا ميثود سبليت باش نجبد لي زانفورماسيون اكزاكتومون. دونك حنا نشوفوا اول لي زانفورماسيون. دونك هنايا vous pouvez utiliser split lors de la lecture. split درتها معاكم ما غنعاودش نديرها. داكوغ. دونك انا غنحاول نشوفها لي زانفورماسيون واش غيتافيشاو ليا. دونك كما كتلاحظوا هنا لي زانفورماسيون اللي قريت من الفيشي تافيشاو هما هادو: سمير هلالي مراد والسعدي سعاد. كما كتلاحظوا لي زانفورماسيون تافيشاو. دونك هادشي اللي كاين في الفيشي تكست سي با غران شوز. كيفاش تقرا كاركتير بار كاركتير، وكيفاش تقرا سطر بسطر، وكيفاش تكتب سطر بسطر. دونك الا كنتو خدامين سطر بسطر خدموا بالبافر رايتر والبافر ريدر. الا كنتو خدامين كاركتير بار كاركتير خدموا ليا بالفاير رايتر والفاير ريدر. ولا كنتو خدامين دي دوني فاريابل خدموا بالبافر ريدر. كنتو خدامين بدي دوني كي سون با فاريابل بحال ليكزامبل اللي فات اللي درت معاكم. دونك خدموا عب فاير رايتر. اي سي تيرميني.